سمحوا لي تعطلت شي شويه، مي يلا يتجمعوا شويه الناس. سالو هبه، سالو ايناس، جيهان، سلام، بونسوار. سمحوا لي تعطلت عليكم شويه ولكن لا اله الا الله. الوغ جو سوي لا. المهم باش نعطي واحد النبذه على هذا لو لايف، ان شاء الله غير باش نجاوب على لي كيسيون ديالكم، حيت كيوصلوني بزاف ديال لي كيسيون، كنلقى راسي تنبقى كل واحد تنجاوبو نفس الجواب. اللهم يكون لايف هكا جينيرال باش نجاوبكم كاع على الاسئله ديالكم، الا باقي عندكم شي تساؤلات ما عرفتوهاش. alors j'attends vos questions. شويه راه الضو ناقص، مي بون غادي نحاولوا معاه وصافي. كيتسمع لكم الصوت مزيان؟ كوكو فرح، زكريا، ايوا البرد والثلج هذه هي كندا، والحمد لله زعما مزيان، كلشي سخون. ما البرد شوفوا، البرد راه غير الا خرجتو للزنقه وصافي. ما لا بلوبار هنايا كاع البلايص فين ما مشيتو راه كتكون سخونيه، ما عندكم مناش تخافوا. داز واحد 3 جوغ فريمون كانت بارده السيمانه اللي فاتت، فيها شي موان 15 موان 16، ولكن هاد اليومين ولا 3 ايام هاد الويكاند غزال الجو، زعما واخا كاين الثلج الجو ما باردش بزاف. انا نشوف ماليه بحال شي سؤال هنايا. Alors, est-ce qu'il y a une autre application mis à part Airbnb pour pouvoir réserver un logement avant l'arrivée? كاين الAirbnb وكاين لي زوطيل، الا بغيت تاخد شي اوتيل في بوكين ولا هادشي اللي كاين. مي سينون لي زاجونس هنايا واخا تبغي تكري من عندهم من المغرب سي با ايفيدون، سي با ايفيدون. تيبغيو لا كارت كريدي، تيبغيو، فهمتوا؟ دونك سي با ايفيدون يكري الانسان من المغرب يعني من غير الاير بي ان بي ولا بوكين اللي بغى يمشي لشي اوتيل. الوغ الناس بزاف كيسولوني بزاف على دوك لي ريستريكسيون، راه قلتها لكم داك النهار وتنعاود نكررها. راه الناس جاو الحمد لله، وصلوا بخير وعلى خير، ما سولوهم حتى على شي حاجه. ديك الورقه اللي كيصيفطوا مع الفيزا ما مهم دابخي لي تيموانياج ديالهم، يعني ما عندها حتى شي فائده. ابار في المطار كيسولوكم بيان سور على لو بلان ديال لا كارونتين، فين بغيتو تنزلوا، شحال الفلوس جايبين معكم، ديكلاريو شي حاجه ولا هذا. هادو هما الاسئله العاديين اللي كاينين. ابار هادشي راه ما كاين حتى شي حاجه. عاوتاني كيوصلوا اسئله اخرين على الكرا. اش غنقول لكم؟ الكرا لي فاسيل اي با فاسيل كاع بجوج. سورتو الناس اللي غادي يجيو شويه مع هاد البرد، القضيه شويه صعيبه عندهم، لان باش يخرج في الثلج وفي البرد ويقلب، وبنادم ما عنده لا طوموبيل لا والو في الاول، دونك شويه القضيه صعيبه في الحقيقه. واللي كانت عنده لا بوسيبيليتي يبقى شويه الا باقي الفيزا طويله شويه ويقدر يبقى يفوت هذا البرد، راه من الاحسن مون افي انا زعما اللي باقي عنده شويه الوقت في الفيزا يجلس يفوت البرد، لان في الحقيقه صعيب الحال. غنقول لكم علاش صعيب. اولا صعيب باش تبقى تخرج كل ساعه كدير لي فيزيت للديور وتشوفهم، هذه اولا. ثانيا ملي كاع كتلقى الدار غادي خصك تاموبليها، خصك تخرج
انت غتقدا لي كانابي، تقدا طبيله فوقاش تاكل، اون بيتيت سال ا مونجي، تقدا ليلي، تقدا معنات، تقدا. المهم كاينه تماره ديال المفيد. وعاد اون بليس مع البرد صافا اتر غودوبلي، ماشي بحال الانسان كيجي في وقت يكون زوين بعدا حتى الا خرج الجو مساعدو ماشي مشكل. واش فهمتوا؟ كاين شويه القضيه صعيبه شويه وصافي، مي ان شاء الله راه كلشي كيفوت مع الوقت. alors رجع لي كيسيون. alors j'ai envoyé quelques messages aux personnes qui louent mais ils répondent pas. aucune idée حبيبه، aucune idée جيان. حيت راه تيشوفوا هما واش بنادم كاين سور بلاص ولا لا، حيت لا بلوبار دو طون تيتعاملوا مع الناس اللي تيكونوا هنايا. alors est-ce que tu as trouvé une location de voiture facilement quand tu es arrivé? bien sûr la location موجوده. la location راه غير بالتليفون ولا بان ايميل كديريها وصافي، ماشي زعما شي حاجه. كتمشي عندهم لاجونس صافي كتاخدي سويرتات كتحط ديري لهم واحد بحال كيقبطوها، تقول لهم مثلا بغيت لا فواتور واحد 4 جور ولا اون سيمين ولا 10 جور، تيشدو هذاك لو مونطون تيبلوكيوه ليك في لاكارت حتى كترد لهم الطوموبيل عاد كيتخلصوا فلوسهم. زعما لا لوكاسيون هنا ساهله ما فيهاش زعما شي حاجه شي عراقيل ولا شي شاك ولا تحطي شاك ولا غير هو ضروري لاكارت، ضروري لاكارت. يعني كي تخرجوا من لا كارونتين خصكم نيشان تمشيو لا بنك باش تحلوا لو كونت ديالكم. alors s'il te plaît pour l'hôtel à Montréal, est-ce que tu as le droit de passer une nuit en dehors de l'aéroport? oui tu as le droit. حنا راه كنا درناها. on a passé une nuit à Montréal في l'hôtel حتى لو لوندوما عاد شدينا الطياره الاخرى باش جينا لهنايا. alors شحال نقدروا نديو معنا ديال الفلوس؟ شي كندا لا بروف دو فون بعدا ضروري خصها تكون بيان سور، خص يكون عندك هذيك لا بروف اللي كنتي ديكلاريتي في لو بروفيل ديالك خصها تكون بيان سور. مي الا جايبه كتر منها كندا ما عندهاش المشكل، جيبي معاك حتى 200 مليون كاينش المشكل عند كندا. المشكل تيكون عندنا حنا في المطار في لا دوطاسيون في المغرب مع الديوانه، هما اللي تيديروا العرقله. تيقول لك عندك واحد لا دوطاسيون il faut la respecter. هذا هو المشكل اللي كاين. ما هنا ما بالعكس بالفرحات عليهم جيبي معاك حتى مليار. alors j'ai une petite question par rapport au froid. Vous supportez bien et surtout pour les enfants comment ils se sentent? les enfants ils se sentent très bien, surtout هانتوما كيخرجوا من الدار كاين واحد لو بيتي باساج واحد لو بيتي باركور باش يشدوا لو بوس. بيان سور المونطويات ديال هنايا ماشي المونطويات المغرب، يعني سخانين هاد المونطويات. كتخرجي مع الوقيته ديال لو بوس، ماشي كتخرجي تبقاي واقفه كتبردي، يعني كتبقى واحد 2 مينوت ولا 3 مينوت حيت هما عندهم التوقيت كيقول لك بحال دابا مثلا لو بوس غيجي في 8:45 كيجي، لو بوس غيجي في 1:35 فريمون كيجي ما كاينش. يعني كتخرجي انت دافونس كديري التوقيت ديالك على حسب المسافه اللي عندك بين الدار وبين الترونسبور ديال الوليدات الا كانوا دايرين ترونسبور بيان سور. مي سينون اللي قراب راه تيمشيو غير على رجليهم. غير بوغ فو دير زعما راه ماشي لا في كتوقف في البرد. راه كاين وليدات في المدرسه اللي ما دايرينش لو بوس اللي قريبه لهم المدرسه راه تيمشيو 5 مينوت 10 مينوت 15 مينوت على رجليهم. يسوفي غير الانسان يكون مكبط مزيان، دوك لي مونطو ديالهم لي بوت مزيانين، البوني لي غون فاش يكون البرد بزاف صافي. مي سينو كي قلت لكم لو بوس سخون كيوصلوا لو بوس سخون كينزلوا المدرسه سخونه، المدرسه راه كيبقاو غير بتيشيرت. انا ولدي كنعطيه تريكو كم كيلبسوا ديما فاش كيكون راجع مع الوحده ونص تلقى التريكو حيدو ودارو في الكارطاب جاي لابس التريكو نصكم تحت المونطو ديالو. alors نشوفوا سؤال اخر. ah pardon je veux dire achat de voiture. alors si شوفي l'achat de voiture il y en a beaucoup, il y en a pas mal de sites, pas mal زعما d'endroits فين ممكن الانسان يشري الطوموبيل.
بحال انا بيرسونيلمون كنت لقيتها في ماركت بليس. في ماركت بليس فين كنت لقيتها مشيت شفتها تفاهمنا مع مولاها عجباتنا صافي قدا راجل الغرض قدينا الغرض عطينا امانته مشينا درنا لها لونجسترومون خلصنا عليها لونجسترومون ديالها صافي. هاد هنايا ما كاينش المقاطعه وقالي زي وديروا سيروا جريوا ودوزها السيرفيس ديمين نو ما كاينش هذاك الشيء هنا نهائيا. كدوزي البيعه والشريه بينك وبين السيد البلايك كيبقاو عنده كيحيد ديك البلاكه كتبقى عند السيد كتمشي انت كتخلصي لونجسترومون تخلصي لاسيغونس بجوج على فوا يعني كتعيطي في التليفون كديري لاسيغونس هنا راه لاسيغونس غير بالتليفون كتاخدي كتاخدوا لاسيغونس اللي بغيتو كتعطيهم النيميرو ديال لا كارت كريدي باش يهزوا فلوسهم صافي وكيبقاو هذوك لي بريليفمون كيدوزو اوتوماتيكمون كل شهر وكدوزيو للسيرفيس نيو برانزويك على حساب كل وحده من مقاطعه فين غادي كتمشيو ولا سيرفيس جو سي با كيبيك ولا سيرفيس اونتاريو المهم على حساب كل واحد فين اش مقاطعه فين غادي ينزل كدير لونجسترومون ديالك كتخلص لا طاكس نعماسي ديال هذا السيرفيس نيو برانسويك كتشد هذيك الورقه كتعيط لمول الطوموبيل كتقول لي راني خديت لاسيغونس خديت لونجسترومون ديالي كيعطيك البلايك ديالك كتشد ديك البلاكه ثاني كتعاود تلصقها في اللور ولا في القدام ديال الطوموبيل كتهز الطوموبيل كديماري وتزيد زعما داكشي ممكن يتدار في اون جورني با بلوس. الوغ بلاتي نشوفو الا كاين شي سؤال اخر. الوغ كريمه كوكو يسرى. الوغ لقيتي الخدمه فاسيلمون. شوفوا الخدمه انا غنقول لكم الخدمه موجوده دوك لي بتيت جوب ديال ان كومونسمون كاينين موجودين يعني الانسان غير باش يخلص لي فاكتور ديالو ويبدا ويحط رجليه موجودين هذوك الخدمات. تيبقى لو سوسي شويه هو فاش كتبغي بوستولي لان بوست يكون بيان بلاسي و بيان بوزي بحال مثلا الناس اللي كيجيو من المغرب كان مثلا ديريكتور في شي بلاصه كان او كادر في شي بلاصه هادوك شويه كيبغيو الوقت وكيبغيو دي فورماسيون كيبغيو شويه اولا اللي عنده شي زهر وعنده دي كومبيتونس فريمون زوينين والامبلويور كان عنده ان مونك وصدر ربي من حسن الحظ ديال هذاك لا بيرسون لقى ديك الخدمه وداك لومبلويور بغاه. ممكن راه ما تشوفوا راه حتى شي حاجه ما مستحيله حتى حاجه هنا ما مستحيله مي غاسوريفو كل خدمه يعني هذيك الخدمه اللي الانسان ما يوقفش يعني ما يبقاش واقف تيكونسومي فلوسو ديال المغرب موجوده زعما ما تخافوش من هذه القضيه. Alors s'il te plaît le nom de l'agence اللي خديتي من عندهم لا فواتور دو لوكاسيون. والله يا حبيبتي ما عقلت والله ما عقلت مريم. انا نعاود نقلب في هذوك لي زيميل ديالي الا لقيتها نعاود نقدر نصيفطها لك باغ ميساج غير فكريني في صيفطي لي ميساج بريفي باش يطلع عندي لو كونت ديالك الا لقيتها نصيفطها لك. Alors j'ai ma fille qui a un retard de parole, est-ce qu'ils prennent en charge des cas par bien sûr هنايا اش غنقول لك اختي tu vas découvrir كيفاش كيديروا مع هاد الناس ولا هاد الوليدات اللي تيكون عندهم احتياجات خاصه. عرفتي زعما اش غنقول لك يبقى الواحد غير حل فمو كياخذوا بعين الاعتبار هادشي مزيان ما عندك مناش تخافي يعني. Alors comment vous avez fait vos courses en étant en quarantaine? Alors en quarantaine كي قلت لكم هذيك المره في اللايف اللي داز شوفوا ضروري ومؤكد تنعاودها ونقولها ديروا دي كارت انترناسيونال باقي نتوما في المغرب مع البنكه ديالكم باش الا جيتوا لهنا تبقاو تتخلصوا بهم اونتر طون بلا ما تحلوا ان كونت بانكير هنايا. ضروري ومؤكد ديروا هذوك لي كارت باش لي زاشا ديالكم اون لين بغيت تشريو شي حاجه من والمارت ولا من شي ماغازان ولا بغيت تكومونديو بيتزا ولا ساندويتش ولا كتخلصوا غير باغ كارت. هاد لا كارت انترناسيونال والله الا مهمه بزاف. انا خدمتها ملي بحال جيت
اللي يكون ما كانش كون وقفنا سورتو في لا كارونتين. واخا تيكون عندك الليكيد ما غاديش يمكن ديري اون لين وتعيطي لي تيجي للدار. ماشي كاع كلشي كيتعطيه الفلوس، وماشي كلشي كيبغي الليكيد. هنا كيخدموا بلي كارت. اش غنقول لكم، 98% كلشي خدام بلي كارت، لي كارت بانكير بيان سور. Alors, نصلح لك وداد le montant que tu peux vraiment avoir en dehors du Maroc. على حساب la dotation c'est 45 000 dirhams. ماشي 40 000 dirhams، 45 000 dirhams par personne. هي اللي خرجت انا، ما فتاش في الحقيقة. Exactement. Amine, Maroc. بالنسبة للدوتاسيون توريستيك واش إلا كنا 2 adultes et 2 enfants يعني 45 000 fois 4. Exactement. 45 000 fois 4. Tu as le droit de جيبها sans aucun souci. Alors نشوفوا des questions اخرين. Alors, بالنسبة للوجمون est-ce qu'il faut avoir un crédit score ou non؟ شوفوا بالنسبة للوجمون هنايا دابا سا ديبون في الحقيقة كل مول الدار وكيفاش داير. انا سيدي ربي الحمد لله والشكر لله طيحني الله في واحد السيد الله يعمرها دار، ما طلب ليا لا لو سكور ديالي ديال لا كارت كريدي، ما طلب ليا لي ريفيرونس ديالي، ما طلب ليا حتى شي حاجه نهائيا. وكنعرف ناس اللي جاو معانا وقبل منا ومورانا ملي كيعيطوا لي زاجونس ديال لوكاسيون ولا كيلقاو شي دار ولا شي بروبريتير حاط دار وبغى يكريها تيطلب ليهم هاد الوريقات، لو سكور ديال لا كارت كريدي و لي ريفيرونس ديالو، واش خدام واش ما خدامش واش كيدخلوا معاه. المهم فهاد المجانقات كي تنقولوا كيدخلوا فهاد لي ديتاي بزاف هما هنايا. مي انا الحمد لله ما لقيتش هاد المشكل. يعني السيد صافي شفت الدار حتى هي لقيتها في ماركت بليس. باش نقول لكم راه مهم هذاك لو سيت الا جيتو لهنايا هو كيجي مهمين بزاف. يعني كتلقاو فيهم بعض المرات شي حويجات كينفعوا. المهم كيحطها اتصلت به عيطت لي قلت له جو بو فير اون فيزيت، قال لي داكور. درت معاه لو لوندومان 10h جيت افيكتيفمون للدار، درت اون فيزيت، درت مزيان، شفتها هذا، درت من هنا لي شامبر هادي قال لي ها شحال كنطلب فيها شحال وديبوزيت هنا عندهم بحال قلتي اون كوسيون. هذيك لا كوسيون كتعطيها لي، انا عطيتها ليه سو فورم دو شيك. يعني غير عجبتني الدار كي تنقولوا طرقت لي على صباعو حيت كاين لي دوموند بزاف. الا ما درتش هكاك يقدر مثلا مورايا بنص ساعه يجي واحد اخر ويقضي الغرض معاه. المهم قلت لكم ملي عجبتني صافي. يعني دغيا سور لو شون سنيت ليه لو شيك. راجلي كان بقى في الدار ديك الساعه باقي تنعقل ولا ما عرفت كنمشي يقضي شي غرض اخر. اوغوزمون كنت هازه معايا واحد لو شيك سنيتو ليه، عطيتو داك الديبوزيت ديك لا كوسيون صافي. يعني بحالكم كوا راني صافي. يعني عطيت عربنت الدار باش صافي ما باقيش يوقف. اون فوا هنا سبحان الله العظيم تاني باش تعرفوا هاد الناس معقولين بزاف هنايا. اون فوا عطيتو لو شيك لانونس في الماركت بليس دار فيها فاليدي. يعني صافي دازت ايبويزي فوالا باقي تنعقل ايبويزي. يعني راه صافي ما بقاش حاطها الكرا. اون فوا عطيتو لو شيك صافي. ابخي مشى دفع هذاك لو شيك ديال لا كوسيون تيحطو في سيرفيس نيو برانسويك وتيصاوب الكونطرا صافي. صاوب الكونطرا سالها وفضاها، جيت قريتها سنيتها معاه. en fait سنيناها بيان سور انا ومون ماري سنيناها وداكشي صافي. عطيتو فليساتو ديال الشهر. هذيك لا كوسيون داك الديبوزيت اللي كيقولوا لي هنا ديبوزيت هذاك لاش كيليق باش نشرح لكم مزيان باش ملي تكونوا جايين تعرفوا دو كوا ساجيتي. هذاك لو ديبوزيت اللي هو تيكون تقريبا ليكيفالون ديال داك لو لويينيت. بحال دابا مثلا الا كريتو ب 1000 دولار تيكون ديبوزيت 1000 دولار، كريتو ب 1500 دولار تيكون ديبوزيت مثلا 1500 دولار تقريبا. مثلا عطيتكم غير باش تفهموا. هذيك 1000 دولار ديال الديبوزيت تتبقى عندهم في سيرفيس نيو برانسويك حتى نهار كتبغيو تخرجوا. علاش؟ هذيك بحال تيحطها مول الدار
كوسيون كوم كوا نهار تبغي تخرج كيجي حتى هو كيدور في الدار كيشوفها مزيان واش كلشي هو هذاك، ما خسرتو ليه حتى شي حاجه، كلشي مزيان كلشي. الا لقى شي حاجه ماشي هي هذيك ولا شي حاجه خاسره يقدر يحيد لكم يصاوب يدير لا ريباراسيون من هادوك الفلوس اللي حطيتو في الديبوزيت. دونك هذا هو الفائده ديالها. جيسبر نكون شرحت مزيان وفهمتو مزيان. زين انا بعدا نجي لعندك حيت ناي تقول الناس الناس يتهلاو في جميع مرحبا بك عزيزه، مرحبا اختي على الراس والعين، مرحبا والف مرحبا. تيتهلاو في جميع المخلوق اكزاكتومون. والله العظيم كلشي هنا غير الحيوانات اش يديروا لهم. خصك بغيتي تشوفي تقولي زعما ما شاء الله وصافي. Alors, quelle banque vous recommandez pour les nouveaux arrivants? كاين جوج اللي غادي نريكوموندي لكم، هي لا بنك ناسيونال والار بي سي. لا بنك ناسيونال دايره بور لي نوفوز arrivants واحد لوفر ديال 3 ans سون فري، يعني كتخرجوا تدخلوا تصيفطوا على فين ما بغيتو سون فري والو $0 كتخلصوا عليها حتى شي حاجه. الار بي سي حتى هي وكذلك دايره مي ماشي 3 سنين، جو كخوا دايره عام على ما اظن، دايره عام. وحتى هما مزيانين عندهم الديجيتال، يعني لابليكاسيون في التليفون وفي هذا مخيره زوينه في الار بي سي. لا بنك ناسيونال حتى هما دايرين لابليكاسيون مي شويه كتعطل شويه، كاين فيها واحد شويه ديال الديكالاج الوقت. هذا مثلا تقدروا دوزوا اوبيراسيون ما تبان لكمش سور لو شون، كتاخذ تقريبا واحد 24 ساعه حتى تبان. سمحوا لي نحيد غير الصوت ديال لي ميساج. Alors, y a-t-il une solution si l'employeur refuse de te donner le descriptif de poste? شوفوا النصيحه اللي نصحكم بالنسبه لاتيستاسيون دو طرافاي ديروها نتوما. ما تخليوش مثلا لو شيف ديالكم ولا لو شيف بيرسونيل يخدم عليها ويبقى تيقاد. عرفتوا المغاربه ديالنا شحال فيهم ديال العجز، الموت العجز قتلهم. وسبحان الله العظيم ما انا كنحس بحال بنادم ما الله يسمح لي ما نعرف ما تيبغيش غادي نقول لكم ما تيبغيش ما فيش اللي يفرع راسو. تيقولوا انا مالي، انا غادي بغات اتيستاسيون ولا انا نعطيها اتيستاسيون عاديه وصافي، انا ما كنديرش داكشي عند راسو. دابا بوتيت تيقول مع راسو داكشي تبقى مصدعه ليا رانا راسي بهاد لاتيستاسيون. دونك سكو جو فو ريكوموند فريمون ديروا لاتيستاسيون. انا والله الا انا اللي درتها وكنت عطيتها لا ديريكسيون عندنا، قلت لهم ها كيفاش بغاوها ها كيفاش بغاوها، الله يعطيكم الستر راه طالبينها ليا بهاد لي كريتير باش ما يترفوزاش ليا الدوسي. ولاو غير قراوها شافوا بان داكشي اللي فيها ما فيه حتى شي ضرر على الناس، على زعما ليطابليسمون مع من كنت خدامه. السميه الكنيه ديكلاري في لا سي ان اس الفلانيه، هاي انت بديت، ها لي طاش اللي كندير، ها لو نومبر دور في لا سيمين، ها شحال كنشد انويل. يعني مسائل عاديه ما فيها حتى شي حاجه. راه هما ملي غادي تكتبوها لهم وديها مثلا الشيف ديال لي ريسورس هيومان ولا شيف بيرسونيل، راه ملي غادي يقراها كونوا على يقين غادي يصاوبها لكم ماشي مشكل. او لا قضيه اخرى الا كاع عكسوا حاولوا تراسلوا معاهم باغ ايميل. ملي تعكسوا معاكم ويصيفطوا لكم ايميل بانه ما يمكنش يصيفطوها لكم وما يمكنش هذا وما يمكنش هذا، خليو داك الكونفرساسيون اللي دازت بيناتكم انغيستريوها وديروها في لي دوكيومون دو بلس، في لي ليتر اكسبليكاتيف. هادوك لي ليتر اكسبليكاتيف اللي كديروا في لو بروفيل زيدوها فيهم بانكم كوار لومبلويور ما بغاش يعطيكم لا ليتر زعما بيان ديتايي. Est-ce que je peux trouver un travail même si j'ai aucune expérience de travail au Maroc mais j'ai mes diplômes? والله ممكن كاينين هنا شي خديمات ما كيطلبوش ليكسبيريونس، كاينين.
ولكن مريم ما يمكنش تجي لهنا الا ما كانتش عندك ليكسبيريونس دو طرافاي، مع دايره طون ماري هو اللي جايبك، هو اللي داير له دوسيي زعما بغيت نقول. كيف جاتك المعيشه؟ واش غاليه ولا عاديه بالنسبه للخلصه اللي كتعطى؟ بالنسبه اختي للخلصه اللي كتعطى الحمد لله تتكفيك، يعني في اللواي ديالك، في الماكله ديالك، في لي زاسيورونس، فهذا كتجي مزيان، يعني الحمد لله كتجي. وشوفوا ما غنقول لكمش راه غادي توفروا تمشيو تبنيو الديور في المغرب وتبنيو العمارات نو، انا هاد الهضره ما غاديش نقولها لكم باش ما تطمعوش. مي فو فيفي اون في اش غنقول لكم، كريمه زوينه، كتعيشوا ان نيفو دو في غزال زوين راقي، فيه الحياه الكريمه. تبارك الله، اللي تشهيتوها تاكلوها، اللي تشهيتوها تشريوها. لي مارك زعما هنا اغوغو بغيتو تشريو حاجه عشقكم فيها تقدروا تشريوها. بون تقدروا تشريوها سورتو في السولد كاع، سورتو ملي كيكون لي سولد تيكونوا الاثمنه جد مناسبه. الطوموبيلات هنا ماشي سي با ان بريفيليج، اي واحد ممكن يشري الطوموبيل، يكون صغير شانو كبير شانو. هنايا الطوموبيل ماشي شي حاجه دو لوكس، هنايا اللي الانسان زعما بحال المغرب مساكن بنادم تيبقى تيجمع عليها ويدمر عليها ويدير عليها الكريديات وي. هنا ما كايناش ديك الهضره، يعني ممكن الانسان يخدم شهرين 3 شهور 4 شهور يقدر يدير طوموبيل غزاله زوينه، ما كاينش الاشكال. يعني اللي بغيت نوصل لكم هنا كاينه لا الحياه الكريمه، يعني كتعيش بكرامتك، كتعيش دار زوينه، كتعيش تاخذ طوموبيل زوينه، تلبس مزيان، تاكل مزيان، طبيعه زوينه، المناظر تبارك الله ما شاء الله كتشرح القلب كي تنقولوا. يعني هادشي اللي كاين. مي باش تجمعوا الفلوس وهوي ما كايناش في كندا، ما كاينش تجميع الفلوس في كندا. Merci beaucoup pour ta réponse. S'il te plaît, est-ce que vous avez vérifié l'état de la voiture? Si oui, j'aimerais savoir où, s'il te plaît. Alors, l'état de la voiture, bien sûr, تقدري ديري لها اون فيزيت نتيا. انا في الحقيقه السيد اللي خديتها من عنده لقيتو يلاه داير لها لا فيزيت تكنيك، حيت لا فيزيت تكنيك كتعلق في الجاجه ديال الطوموبيل، لقيتو يلاه دايرها ليها بشهر. يعني سكيفي انا جيتي با اوبليجي نديرها. ملي دارها ليها هو وجبد لي الورقه كوم كوا، حيت هنا في الحقيقه راه ما تيكذبوش، تيجبد لك الورقه باش دار لا فيزيت كلشي، واش الموتور مزيان فيها، واش لي فران، الزيت، الضواوات، الالكتريسيتي، كلشي مزيان. كتشوفي مع دوك المسائل كتكونفيرميهم مع صافي، يعني ما كاينش لاش تعاودي ديرها. مي سينو الا شكيتي في الطوموبيل بانها شويه بوتيتر تو ايزيت 50 ولا ما نعرف 60 دولار باش كيديروا لا فيزيت، وكتشوفي كديري لها الدياغنوستيك ديالها وتشوفي الا فيها شي مشكل. بالنسبه لهادوك اللي سولتينا حبيبه فرح، بالنسبه لي زاجونس اللي كيديروا لا فيزيت والله ما عقلت عليهم، باسكو مون ماري اللي غادي يكون عارفهم وما كاينش هو دابا بور لو مومون باش نسولو. Bonjour, est-ce qu'il faut déclarer les épices qu'on ramène par exemple? ممكن ديكلاريهم وي. شوفوا الحاجه اللي جبتوها معكم الله يرضي عليكم نوصيكم حتى هذه حتى هي مهمه بزاف. ديما الساشيات شدوا، انا كي درت انايا شدوا غير دي زيتيكات صغيورين، دوك لي زيتيكات اللي كنشريو لوليداتنا في المدرسه صغيورين بحال هكا، وكتبوا عليهم ولصقوهم. بحال مثلا الكوما ديال كوما لصقها، بوافغ لصقها، الجينجامبر لصقوا لي زيتيكات باش حتى هما ملي كيدوز داكشي في سكانير وكيشوفوا هذوك لي زيتيكات وتيخليو المسائل كدوز عاديه. ونصيحه اخرى بلا ما تقلوا، مع دايره بغيتو تجيبوا معكم كلشي كاين هنايا، كلشي فريمون كاين. جيبوا غير دوك التخلطات ديالنا ديال المغرب بحال راس الحانوت، داكشي دوك التخالط ديال الحوت ديال الدجاج ديال المروزيه ديال بحال هذوك اللي تقدروا تجيبوها، ما بحال سكنجبير، التحميره، البزار، الكمون هنا غزال عندهم، غزال تيعطس زوين عندهم الكمون. الوغ ماركت بليس دو فيسبوك او سي ان سيت؟ ماركت بليس ديال فيسبوك دابا فاش كتوصلي لاي بلاد تيطلع لك سبحان الله. دابا راه الماركت بليس ديال هنا راه ما يطلع لكمش في المغرب، هي باش تكونوا عارفين. دابا حتى كتوصلوا هنا عاد تيطلع لكم الماركت بليس ديال هنايا.
Alors combien d'huile d'olive par personne؟ انا personnellement جبت معايا شحال كنت جبت معايا 3 لتر في 3 لتر، هي اللي كنت جبت معايا من المغرب. Alors s'il te plaît, pour l'assurance, si on ramène l'historique d'assurance au Maroc, ça peut nous diminuer le coût mensuel ديال l'assurance. انا personnellement ايمان ما نقص ليا والو، واخا جبت معايا هذا l'historique ما نقصوا ليا والو طون كو تيكون عندك لو بيرمي ماروكان ولا بيرمي المهم ماشي ديالهم وتتكوني جديده مازال ما عندكش هيستوريك معاهم، تتكون لاسيغونس كتشحط غاليه. لاسيغونس عندهم هنا غاليه الا قلت لكم تفاجئوا. انا دابا لاسيغونس ديالي كنخلص فيها تقريبا واحد $220 في الشهر، والله القسم الا $220 اللي كنخلصوا. ولكن غير غتشدوا ان شاء الله البيرمي واللي عندكم ليستوريك غادي تنقص شويه. Y a-t-il une solution si l'employeur refuse de te donner le descriptif de poste? Ben s'il refuse كوثر s'il refuse راه قلت لك شنو ديري، حاولي تراسلي معاهم بلي زيميل باش تبقى عندك اون بروف كوم كورا ما بغاوش يعطيوك لاتيستاسيون ديتايي. وزيدي معاهم لا فيش دو بوست الا عندك، اولا داك البولتان دو بي حتى هو، حتى لي بولتان دو بي راه مزيانين. المهم انت حاولي ما امكن تعطي لو ماكسيموم ديال لي دوكيومون. المشكله غادي نتوحشوا الكفته بالسمن وشهيوات الحاج بوجمعه والشوا عند والله العظيم نيت. ايوا سي نورمال غادي نتوحشوا داكشي، ولكن ما عندنا ما نديرو، غادي نصبروا. Quels sont les documents qu'il demande en relation avec la preuve de fond? J'ai pas compris ta question ma chérie. Qu'il demande en relation avec la preuve de fond. واش هادشي ملي كتكوني جايه لكندا ولا ملي كتكوني دايره لو بروفيل ديالك؟ ملي كتكوني زعما يلاه كريتي البروفيل تعاودي تجاوبيني. Est-ce que vous avez assisté à une session d'information? Non. Moi j'étais extraite du bassin directement. ما حضرت حتى شي سيسيون دانفورماسيون. انا هزوني ما حضرت حتى فشي حاجه، تصيفطوا لي لانفيتاسيون من لا بروفانس قالوا لي اجي مرحبا بك عندنا بغيناك، قلت لهم بسم الله، درت عافيه ديال الله وقلت بسم الله. Est-ce que je peux trouver un travail même si j'ai aucune expérience professionnelle au Maroc mais j'ai des diplômes de technicien spécialisé? Oui, كي قلت لك مريم tu peux trouver mais ils sont très rares. حيت هما هنا كيقلبوا على الناس اللي عندهم لي كومبيتونس في الخدمه، تيكونوا ديجا خدامين وعندهم دي كومبيتونس بلوس كو لي ديبلوم. هنا تيشوفوا فريمون شنو تقدري ديري. لي ديبلوم ما عندهمش هنا شي امبلور نيت، ماشي شي حاجه عندهم هنايا. Combien à votre avis vont coûter les courses pour un couple sans enfant? Ouais, ça dépend. شوفي جيهان pour les courses ça dépend في الحقيقه، لان كل واحد ولو نيفو دو في ديالو كيفاش. كاين اللي يعز عليه السقاطه بزاف، كاين اللي ما تيبغيهاش، كاين اللي يعز عليه اللحم كثيره، كاين اللي ما تيبغيهاش. غير بوغ فو دير هنا بعدا الخضره ولي فروي غاليين فريمون. تيشنشنو الا جيتو زعما تكونوا كتخلصوا في الاول بداك الفلوس اللي كتجيبوا ديال الدرهم. انا نيت بيرسونيلمون كانوا كيجيوني غاليين فريمون غاليين. مي ابخي فاش كيخدم الانسان راه تيوليو كيبانوا ليه الاثمنه عاديين. يعني مطيشه باغ اكزومبل ب3 ولا $4 كتولي الا جيتي بالمغربيه كتحسبيها بواحد 20 ولا 30 درهم كتجيك واو. كيلو ديال المطيشه ب 20 ولا 30 درهم بزاف. مي فاش كيولي الانسان كيتخلص بالدولار كتجي $2 ولا 3 ولا 4 ولا $5 بحال تقول 5 دراهم 7 دراهم. يعني غير كيبغيت نقول لكم غير نسبيا. مي داكشي الاخر تبارك الله كلشي رخيص، كلشي يعني الحليب المشقه ديالو، السقاطه، لي بات،
لي صوص المناضه، العصير، كلشي رخيص بارابور زعما لو كود في رخيص. انا راجل عنده جنسيه كنديه ودايرها لولادي وكنفكروا نجيو لكندا، لكن انا مسخوفه. باش تنصحيني اختي؟ الله يجازيك بالخير. ايوا اختي انت راجلك ملي عنده جنسيه راه هو غادي ينصحك هو غادي يقول لك اشنو كاين. بون شوفوا، كندا بالنسبه للوليدات سي ان بارادي بور لي زونفون، زعما صراحه سي ان بارادي، لان كيتهلاو فيهم والقرايه عندهم مزيانه واش غنقول لكم، زعما هي ديجا راه معروفه واحد سي ان بيي محب للاطفال، كي تنقولوا حبيبه الاطفال، راه تيقولوها عليها شحال من مره، تيموتوا على الدراري الصغار. اسكي لي دي ماغازان حلال ا مونكتون؟ وي كاينين دي ماغازان حلال، كاينين حتى شي نهار. شوفوا حتى شي نهار ان شاء الله غادي نحاول ندير لكم على هاد القضيه ديال المقديه ديال لي كورس، والله الا راه غير ما تلقاش الوقت مع الخدمه، والله القسم، ومع الوليدات وهذا، وما راه ندير لكم فيديوهات كتار، ولكن الغالب الله الغالب الله. زيدوا شجعوني، دخلوا عندي دخلوا عندي اليوتيوب وطلعوا لي لي فيو، طلعوا لي لي زابوني، باش نحس بديك لا موتيفاسيون تكثر شي شويه، باش باش نبدا نحط لكم لي فيديو بزاف. زيدوا شجعوني. الوغ حتى انتي اختي كوثر تستاهلي بنت الخير وكبره بارك الله فيك خديجه، لله يخطيك يا حبيبتي، بارك الله فيك، وجهك فضل. بنتي كوثر، الاهم هو مستقبل الوليدات، تعرفي الا قراو غادي يديروا الطيصه. فعلا بيان سور. والله يهدي كاع الوليدات فين ما كانوا، لا هنا ولا في المغرب ولا، الله يهديهم ويجعلهم ان شاء الله ذريه صالحه. هادشي اللي بغينا اليوم، ويقدرنا نديروا داكشي اللي في جهدنا. حنا كنديروا لو ماكسيموم بوسيبل، والكمال على الله. Est-ce qu'on peut épargner 300 dollars par mois lorsque les deux parents travaillent? Oui Jeanne, tu peux épargner même plus. الا كنتي خدامه مزيان والراجل خدام حتى هو مزيان، عاد زيد ملي تيكونوا الوليدات تيكونوا ثاني دوك لي زالوكاسيون ديال الوليدات، ممكن الانسان يبارني، علاش لا. شوفوا الشيء كيسيون ديال ليبارن، ça dépend على لو مود دو في ديال لي بارون كيفاش داير. واش سو سون دي بون فيفون كي تنقولوا يعزيوهم يخرجوا ويسافروا ويدوروا ويلبسوا وينشطوا، هادو راه ما معاهمش التوفير بيان سور، لان كاع داكشي اللي كيتوفر كيمشي في هذوك اللعيبات. مي الا كان عندهم لا في شويه اغيتم مويان، يعني ما تيسافروش بزاف، ما تيخسروش الفلوس بزاف، ما تياكلوش على برا بزاف، ما راهي بوف ايبارني بيان سور. شوفوا انا راه ما تنقول لكمش زعما راه ما يمكنش كاع ما تايبارنيوش، راه الا كان الانسان خدام مزيان راه ممكن ايبارني، ماشي كاع ما يمكنش امبوسيبل. غير هي زعما اون جينيرال اللي بغيت نوصل لكم بانه كندا ماشي داك البلاد اللي كتجي كتقول انا غادي نجمع الملايين ونبني فيرما في المغرب وندير عماره وندير شي ساس فيه 3 زيطاج. هذاك الشيء راه ما كاينش، لان هنا كاينين لي طاكس، يعني باش ما كنتي كتخلص بزاف، باش ما تيهبطوا عليك بلي طاكس بزاف، داكشي باش ما كيبقاش ليك ديك لا مارج بزاف باش دير الفلوس. Vous avez assisté à une session d'information au Nouveau-Brunswick. راني جاوبت عليها. لا حبيبه ما جي با اسيستي، كنت في لو باسان اونتري اكسبريس وهما اللي داروا لي لانفيتاسيون. Coucou Bella, pour les enfants, qu'est-ce que tu as donné comme document à l'école? Pour les documents à l'école, غادي نعاود نقولها لكم. تيطلبوا لكم extrait de naissance, confirmation de résidence permanente, preuve d'adresse، يعني تعطي كونطرا د باي، والفوتوكوبي جو كخوا ديال الباسبور. هادشي اللي كاين. وبالنسبه ليكستري د نيسونس راه ماشي ضروري يكون 3 شهور، هنا ما كيشوفوش لا دات، حيت هنا عندهم لي زيكستري د نيسونس ils sont valables à vie طونكو فيه السميه والكنيه تتزاد ما عندوش المشكل، يعني يكون قديم تاع عام ولا عامين ماشي مشكل. alors
sans indiscrétion, quel était votre score et votre CNP? ما كاين حتى شي مشكله انا. alors le score اللي كان عندي 402 ولا ما عرفت 400 409 402 ولا 409 والله ما عقلت. المهم 402 ولا ما عرفت 409 لو سكور اللي كان عندي. وبالنسبه للسي ان بي كان عندي السي ان بي ديال انسينيونت سكوندير وكانت جات واحد الحمله بزاف تبارك الله. هزوا لي زانسينيون فواحد ليكستراكسيون. كان عندهم ان مونك هنايا في نوفو برانزويك ديال لي في لونسينيومون. وكانوا داروا واحد ليكستراكسيون. راه كنا تهزينا بزاف ديال لي زانسينيون. بزاف ديال لي زانسينيون تهزوا من المغرب ومن الجزائر ومن. انا نهار درت لو بروفيل السي ان بي اللي كنت حطيت ديال لونسينيومون ماشي ديال. لا ايناس كيطيح لي التليفون. السي ان بي اللي كنت درت ديال لونسينيومون ماشي ديال خدمتي فاش كنت في لا بانك. j'avais deux expériences. j'avais une expérience في la banque ou une expérience في l'enseignement. alors combien vous avez de temps combien de temps vous avez fait pour toute la procédure depuis la soumission et c'était quoi votre score? donc le score راني قلت لكم. le temps elle est là. alors j'ai soumissionné mars. j'ai soumissionné في mars. جاتني l'invitation في mai. شي عام تقريبا ما كاملش عام. ما كاملش. انا كانوا تعطلوا لي شويه الورقات في لا بروفانس في لا نوميناسيون بروفانسيال اللي كانت خدات لي الوقت. كانت خدات لي تقريبا شي 4 موا. مي انا كنت حطيت زعما في الحقيقه حطيت درت له بروفيل ونسيتو زعما ما كنتش كاع باقي سولت فيه حتى نهار داروا لي لانفيتاسيون. Ça veut dire quoi extraction directe? alors l'extraction directe زورا هي فاش كيكون عندك لو سكور فايت عندك سكور زين يعني شي 450 ولا 460 ولا 470 وتتهزي ديريكتومون الفيدرال. يعني ماشي كتستيك شي بروفانس كدوزي ديريكتومون الفيدرال. هذيك هي l'extraction directe. Si c'est possible d'accéder à Marketplace à l'étranger, tu vas sur Marketplace, puis sur l'écriture bleue où est marqué la zone et le kilométrage et tu changes par la zone que tu recherches. Farah, je crois pas. Même du Maroc, ما غاديش يطلعوا لك les annonces كلهم. soyez sûr et certain. حيت انا كنت درتها وما طلعوش لي. تطلعوا لي quelques petites annonces ما كيطلعوش لي كاملين. Je veux dire le justificatif de la preuve de fonds. Faut-il joindre les relevés bancaires? Oui. لا علي غطيح لي التليفون. زقا. alors نكمل لا كيسيون. نتوما شفتوا الدراري ما كيخليوكش تهضر على خاطرك. alors faut-il joindre les relevés bancaires? oui, les relevés bancaires. j'ai entendu dire qu'ils demandent même une attestation de la banque comprenant la date de crédit. اييه غادي تعطيهم لاتيستاسيون ديال لا بانك ينتحليتي لو كونط وشحال عندك فيه. بيان سور تيحطوا لك لو مونطون توتال وعاد كتجوانيها ثاني مع لي غولفي بانكير ديال 6 موا ضروري. انا عطيتهم بجوج في الحقيقه. Hello Cathy, madame avec les restrictions, il y en a qui voyagent, est-ce que ça peut créer un problème? Merci beaucoup pour tes vidéos et n'oubliez pas de publier ce live sur YouTube, j'ai beaucoup raté. D'accord, il y a pas de souci Nézar. les restrictions oui, je connais des gens جاو sans aucun souci. وrécemment j'ai un groupe ديال تقريبا شي 10 الناس من المغرب جاو دقه وحده في طياره وحده ما وقفوهم ما قالوا لهم حتى شي حاجه. 10 بيرسون فيهم شي 3 كوبل وعاد شي دراري اخرين سيليباتير. Tu peux nous parler s'il te plaît du moment où tu étais avec l'agent d'immigration? Est-ce que tu as fourni et qu'est-ce que tu as fourni comme document ainsi les questions qu'il t'a posées? Merci beaucoup. alors Fatih عادي منين جيتو كتقول لي جينا من المغرب بيان سور جايبين بالديكلاري شي حاجه جايبين معكم
تقول لها جايبه وها جايبه، مثلا باغ اكزومبل راني جايبه لي زيبيس، جايبه حويجاتي، جايبه ذهبي، جايبه هذا صافي. تيقول لك واش عندك شي حاجه اخرى في المغرب بغيتي ديكلاري، باقي عندك دي بيان اللي تقدري تعاودي تدخليهم معاك لكندا. الا عندك شي حاجه في المغرب باقيه عندك وباقي بغيتي تدخليها قولي ليهم، باش الا جبتيها مره اخرى ما تخلصيش عليها لي طاكس. ما بغيتيش تقولها لهم وبغيتي تخليها تحتفظي بها لراسك وصافي، ممكن يعني ما تيعاودوش يقلبوا موراك ولا شي حاجه، وتيسولوك شحال جايبه معاك الفلوس. هادشي اللي وفين غاديه. الله يرضي عليكم الغلط ما ديروش. لا فيل او لا بروفانس اللي عندكم في لا كونفيرماسيون، في لا كونفيرماسيون دو ريزيدونس بيرمانونت، هي اللي تقولوا لهم في المطار، هي اللي تقولوا لهم فين غاديين. ماشي باغ اكزومبل نتوما عندكم مثلا في لا كونفيرماسيون عندكم فيها اوتاوا ولا تورونتو وتقول لهم مونريال، ولا تكون عندكم مثلا مونكتون وتقول لهم انا غادي لاوتاوا باغ اكزومبل. لا، حيت راه والله العظيم كاينين شي ناس وقعوا في هذا المشكل ورجعوا في حالتهم وردوهم من المطار. والله العظيم الا كاينين ديكا، ماشي انا كنعرفهم شخصيا ولكن صحابنا حنايا تيعرفوهم. بغيت ندفع الخدمه لكندا، بغيت نزيد في السي في ديالي اتيستاسيون دو طرافاي مي ما مديكلارياش في لا سي ان اس اس. واش في كندا كيطلبوا اتيستاسيون دو طرافاي تكون بيان سور مريم، بيان سور كيطلبوا لاتيستاسيون ديال لا سي ان اس اس باش يعرفوك ايفيكتيفمون. حيت دابا المشكله في المغرب لي زاتيستاسيون دو طرافاي ممكن يتعطاو فاسيلمون، وهما عرفوا عاقوا بهذه القضيه. يعني ممكن الواحد يدير لك اتيستاسيون دو طرافاي خدامه معاه حتى عامين الوغ كنتي ما عمرك كاع خدمتي عنده، ويقدر كاع يكون مثلا تيدوز لك حتى الصالير بالعاني. يعني شي واحد في لا فامي مثلا عنده شي شركه ولا هذا ويكون تيدوز لك لو صالير غير هكذاك. مي بالنسبه لا سي ان اس اس راه ما معاهمش الكذوب، ما يمكنش غادي ديكلاري شي حاجه وانت وهي ما كايناش. داكشي علاش ولاو il exige vraiment d'avoir une attestation de CNSS comme quoi pour prouver vraiment que la personne il travaille vraiment avec cette société ou là il travaille bien évidemment dans ce poste. Donc c'est une preuve vraiment légale et concrète pour eux. Récemment, ils ont déclaré beaucoup de litiges à ce propos. داكشي علاش ولاو داروا هاد القضيه ديال لاتيستاسيون ديال لا سي ان اس اس. انا بيرسونيلمون عطيتها، لا انا ولا ماما غير عطيناها. الوغ امال رجع استقر في المغرب، وهو مره يقول نجيو لكندا، مره يقول حتى يكبروا الدراري. واختي امال اش غادي نقول لك، القرار في الحقيقه غادي يرجع لكم نتوما. شوفوا نتوما شنو اللي غادي يسلككم، شوفوا نتوما شنو. ما عرفتش انا زعما لي كونديسيون دو في ديالكم كيفاش دايرين باش نقدر نقول لكم. الوغ نعاودو نشوفو كيسيون اخرى. que dois-je ramener comme document ou les nécessaires et au niveau du douane واش شافوا معاك لو reçu de change. au niveau du douane شافوا معايا لو reçu de change في المغرب. في المغرب قال لينا شحال جايبين معاكم، قلنا ليه راه غاديين ايميغراسيون ديفينيتيف في كندا، راه هازين معانا. قال لنا شحال، قلنا ليه القدا اللي عندنا في لو reçu ديال لو شونج. هما ما حسبوش لينا الفلوس هكا فيزيكمون، ما حسبوهمش، مي لو reçu شافو دار عليه بحال هكا يعني كوشا كوم كوا راه داز من الديوان. مي في كندا نو، ما كيطلبوا لك لا reçu لا حتى شي حاجه. يعني هما كيامنوا غير بلو لونغاج، يعني غير بالهضره. شي تقولي مثلا جايبه معايا بلوس كو 10000 دولار يقيدها وتيتيق زعما il prennent les choses غير فيربالمون، غير تهضروا تيمشيو تيامنوا ما بلا بارول. Alors نشوفوا شي كيسيون اخرى. si on est payé directement sans virement bancaire mais on est déclaré en CNSS, comment on va faire pour la preuve de fonds? Siham, il faut vraiment avoir un compte bancaire. Il faut vraiment avoir un compte bancaire, c'est pas possible. ضروري في la création ديال لو بروفيل كيطلبوا لك لي رولفي، لان تيقولوا لك من اين لك هاد الفلوس منين جايين. خصهم يعرفوا بانه سي ان صالير اللي كيدخل. واش فهمتي؟
Excusez-moi, comment vous avez fait pour l'extraction directe alors que votre score... لا ماشي extraction directe. ما فهمتونيش اش قلت لكم. انا زعما جيتي با extrait d'une façon directe. لا انا قلت لكم ما درتش سيسيون دانفورماسيون، كرييت لو بروفيل ديالي في لونطري اكسبريس حتى جات لا بروفانس هي اللي صيفطات لي لانفيتاسيون. سي تو. هادشي اللي قلت لكم انايا، ماشي زعما كان عندي ان سكور ديال اكستراسيون ديريكت. Alors, Zora, c'est la province du Nouveau-Brunswick qui a choisi le profil de Kautar et non pas le fédéral. Exactement. Mais je suis fédéral. C'est la province. La province, c'est le fédéral après. Elle a une nomination provinciale du Nouveau. Exactement, Amine. Oui. Alors, coucou Kautar, est-ce que les conseillers à la clientèle sont en demande actuellement? Ils ont... Oui. Les chargés de clientèle, ils ont une grande chance, surtout les centres d'appel. Bien sûr, en ligne. La plupart des sociétés, surtout pour les conseillers clientèle, comment vous avez fait concernant l'adresse fournie pour recevoir la carte de résidence? Alors, l'adresse ديال Airbnb. Après, moi, هذيك الكاتورزين ديال الكونفينمون ملي خدينا الدار هادي، ملي خدينا الدار وسنينا كونطرا اي تو، جي شونجي لادريس بالويب فورم. راه الناس اللي دايرين لو بروفيل غادي يعرفوا دو كوا ساجيتيل. دونك كتدخلوا تصيفطوا ان ويب فورم كوم كوا راه vous avez changé l'adresse وها l'adresse actuelle اللي بغيتو توصلكم لا كارت دو ريزيدونس فيها. Quel document faut ramener pour l'inscription des enfants à l'école? Avez-vous une idée sur le groupe Viamande? Aucune idée pour Viamande. Pour le document راني قلتهم. تتعاودي اللايف ان شاء الله وعاودي شوفيهم. انا غنخلي لكم اونغيستري هذا اللايف باش الناس الاخرين حتى اللي ما حضروش ليه يستافدوا من هاد الاجوبه اللي عطيتكم. واش كاين اللي دا معاه بلوس كو لا دوتاسيون دو؟ ممكن يقدر يكون داها جو سي با، اوكين ايدي. في المغرب صعيب شويه الحال باش تخرجي معاك بلوس كو سا. Alors, vous aurez fini la nomination provinciale, ajoutez 600 points à votre score. Exactement, Amine. Donc, فاش تكون عندكم شي فاش كتدير لكم لا بروفانس، فاش كتدير لكم لانفيتاسيون وكتصيفطوا لها لي دوكيومون بيان سور، وكيكونوا لي دوكيومون هما هادوك وكلشي هو هذاك. دونك كتعطيكم لا ديزينياسيون. هاد لا ديزينياسيون فاش كتوصلكم في ليميل كديروا لها اكسبتي، اوتوماتيكمون كتزادكم 600 بوين في لو سكور. يعني ولات عندي انا ديك 409 ولا مع 402 تزادتني عليها 600 بوين، دونك ولات عندي 1000 et quelques. دونك اون فوا جات l'extraction ديال l'extraction ديال من لو باسان، دونك تهزيت مع هذوك الناس اللي عندهم لي سكور طالعين. سي كوم سا ديال لا بروسيدور باش كيخدموا. Est-ce que l'expérience professionnelle du conjoint qui n'est pas requérant principal doit aussi être justifiée de la même manière, c'est-à-dire attestation de CNSS? Oui, mais l'ahsan, c'est mieux. C'est mieux حيت حتى هو l'expérience professionnelle ديالو كتزيدك لي بوين. هما الامتحانات ديال اللغه الا دوزتها والامتحانات اللغه كيطلع لك لو سكور اوسي. لي ديبلوم ديالو حتى هما كيطلعوا لو سكور، l'expérience professionnelle كتطلع لو سكور. دونك كاع هاد المسائل مزيانين باش ما زدتيهم مزيان. Comme ça va, sais-tu quand l'ouverture des frontières? Alors, قالوا هنايا le 26 février. قالوا والله اعلم بعدا الاير كندا غادي يحلوا لي فول ديالهم ان شاء الله على l'échelle internationale le 26 février. دونك ملي الطيارات غيحلوا دونك اوتوماتيكمون راه لي فرونتيير غادي يحلوا. Merci beaucoup pour vos réponses. Je vous en prie, Mariam. Salam Kautar, tu as une idée sur le CNP demandé pour le Nouveau-Brunswick? Ben pour le moment, شوفوا غادي نحاول نقلب لكم على لي CNP demandé récemment وغادي نحاول نديرها لكم في شي ستوري ونحطها لكم، حيت ريسامون طالبين دي CNP بيان سبيسيفيك كيهزوهم بزاف هاد مؤخرا. Alors, est-ce que vos enfants sont dans une école francophone? J'ai opté pour une école francophone باش ما يجيهمش هذاك لو شوك في العام الاول صعيب.
سورتو لونجلي. حنا في المغرب راكم عارفين ما كانوش كيقراو بلونجلي كاع نهائيا. يزيتي في دي زيكول فرنساويين، بون ماشي فرنساويين مي لو فرونسي هي اللي كانت. Comment tu as passé le permis de conduire? Impeccable. الحمد لله داز مزيان. Il faut juste bien préparer في الأول، bien préparer le test، يجلس الإنسان يقرأ ليه مزيان، يحفظ الأجوبة، يحفظ البلايك، يحفظ لا سينياليزاسيون، يحفظ المسائل، والحمد لله سيدي ربي كيجيب التيسير. Est-ce que vous avez déjà eu une expérience avec un salon de coiffure à Moncton? Les prix sont abordables. J'entends dire que là-bas c'est cher. Oui, c'est cher les salons de coiffure. هنا شوفوا كاع الحرافي ديال اليد كيوكلوا الذهب. نجار، بلومبي، تريسيان، كوافور، حداد، اش غنقول لكم، المهم اي حرفه ديال اليد هنا كياكلوا منها الذهب. سي شير فريمون سي شير. وبالنسبه لي صالون دو كوافور والله القسم الا اش غنقول لكم حالتهم عندهم. ومالغري تو سا لي بري سون اكزوربيتون، غاليين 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 بزاف. فين كمعاد مسكين هذاك الكوافور اللي كنت نصاوب عنده في مراكش غزال مسكين. الا شفت كوكو بعدا، الا شفتي هذا اللايف من هنايا كنسلم عليك وكنقول لك اخويا راه خليتي عليا بلاصتك هنايا. والله القسم عندنا حنايا لي صالون دو كوافور اي سون فريمون اش غنقول لكم، الخدمه غزاله غزاله فريمون. كاينه لا فينيسيون، كاين كلشي. هنا راه ما تيديروا حتى شي حاجه ويحسبوا عليك الثمن malheureusement. Moi aussi, j'ai travaillé dans l'enseignement pendant 2 ans et demi, mais malheureusement, on dit la CNSS dit 1 année, ça veut dire que j'ai 1 année d'expérience. ماشي مشكل، ممكن تدفعيها، ممكن تدفعي ديك 1 année. جو كخوا كيطلبوا واش 1 année ولا 2 années، والله ما عقلت. معنا جافي بليزيور زاني، دونك ما باقيش ركزت بزاف على واش عام ولا عامين اللي كيطلبوا. معنا كانت عندي اون اكسبيريونس دو بلوس كو 5 ans، دونك ما باقيش عقلت واش عام ولا عامين اللي كانوا كيطلبوا. دونك ils seront bilingues اكزاكتومون. داكشي باش قلت انا ندخلهم لون ايكول فرونسيز، منها ما يجيهمش داك لو شوك ديال لا كولتور اللي جاو ليها، ويعرفوا كيفاش يتواصلوا مع لي مدام ديالهم، يعرفوا كيفاش يتواصلوا مع لي زامي ديالهم. ولونجلي راه في الزنقه ومع صحابهم وفي الطريق وفي هذا والجيران، راه غادي يتعلموها، غير يتعلموها افيك لو طون. دونك ils vont être bilingues à 100%. Cathy, s'il te plaît, quels sont les documents nécessaires que tu me conseilles de ramener? Les documents, c'est les diplômes, bien sûr traduits. Il est كانوا بالعربيه خصك يترادوي، حيت هنا لا ترادكسيون غاليه. Les diplômes, l'acte de mariage traduit, les extraits de naissance, والبيرمي ديالك bien sûr، والبيرمي هادشي اللي كاين. ولا تفكر شي حاجه اخرى دابا نعاود نقولها لكم، مي هادو هما زعما اهم حاجه. Pour un couple et 2 enfants, le loyer est à combien en général? Pour un couple et 2 enfants غادي تعولوا على $1000 للفوق. غتعولوا حبيبتي على $1000 للفوق، يعني من 2 شومبر للفوق. 2 شومبر راه باديه، قلت لكم داك المره 2 شومبر باديه من 800 وانت طالعه. 3 شومبر باديه من $1100 وانت طالعه. Alors, l'information sans parler beaucoup sur les enseignants et les infirmiers. Oui, j'ai entendu parler de ça, Nada. في لا سيسيون دانفورماسيون اللي كانت دازت في المغرب، سي فري كان لو نوفو برانزويك بغا بزاف ديال الناس اللي خدامين في لا سانتي، وبغا الناس بزاف اللي خدامين في l'enseignement. Tu as raison. Quels sont les trucs que tu as regretté de ne pas l'avoir ramené? Les trucs que j'ai regretté. الحقيقه كلشي كاين هنايا. سكو جي ريغريتي نقدر نقول لك الخليع ما جبتوش، ولكن كنت خايفه تنقول واش يدوزوه ليا ولا ما يدوزوش. الخليع ما كاينش هنا في نوفو برانزويك، ما لقيتوش، مي باغ كونطخ في كيبيك في مونريال كاين موجود تبارك الله الخير في مونريال بحال كدوري في درب السلطان. كلشي موجود فيه تبارك الله. Alors
Vous avez été sélectionné par Entrée Express avec 400 points. Mais non, j'étais pas sélectionnée par Entrée Express. J'étais sélectionnée par la province. C'est la province qui m'a fait une invitation. Alors, certificat d'authenticité درتها mais ما طلبوهاش ليا في l'assurance ما طلبوها ليا حتى شي حاجه. Alors, coucou Kautar. Mon mari est dessinateur industriel sans diplôme. Est-il demandé au Nouveau-Brunswick? Oui, ممكن يكون مطلوب. Oui. Alors, je ramène la fiche d'authenticité pour le permis ou là il ne le demande pas. قلت لك ايمان انا جبتها معي. المهم دو فاصون جيبيها معك ما خسره والو. جيبيها معك بيتيت طيحي فشي اسيغور يقدر يطلبها لك. انا درت مع لاسيغونس تي دي الا كتسمع تجيو لهنا ان شاء الله راه غادي تسمعوا بها في كندا. سي اون غروند بواط داسيغونس هنا في كندا سميتها تي دي اسيغونس. هي مع من درت لاسيغونس ديالي ما طلبوهاش ليا. Mais peut-être avec un autre assureur, je sais pas exactement. Voilà, donc je crois. Alors, la location, s'il te plaît, pour une maison, coûte combien, s'il vous plaît? Et elle se fait au mois ou... Ouais, moi, flâner, ما نقدرش نقول لكم. حيت اللوي يطلع هاد العامين الاخرى بواحد الطريقه هستيريه في كندا كلها. كيعاودوا لي الناس هنا كانوا في نوفو برانزويك كانوا ب 600 700 800 تيكريو ديور مخيرين دو شومبر مخيرين من داك الشرفيع بلي بالكون بلا كويزين امريكان اي تو ب 700 من هما il ne dépasse pas الحمد لله il ne dépasse pas 800 دولار. وداخل فيها كلشي فيها الشوفاج فيها الالكتريسيتي فيها كلشي. دابا لا دابا سي با دو تو لو كتلقاهم ب 800 وحالتهم وما داخل فيهم والو. Alors merci beaucoup. Merci beaucoup pour tes réponses. Je vous en prie Iman. Coucou Kauta, مرحبا بك. إلا جيتي مونريال je suis à Brossard. هاجر ميرسي بوكو هاجر سي جونتي ما شيري بارك الله فيك. انتي مرحبا بك هنايا في مونكتون. جي تشبعي الحوت والبحر. On a 449 points sur Entrée Express depuis 23 octobre. Est-ce qu'on attend encore car on a envie? غير تسناي صراحه حبيباتي تسناي ان شاء الله غادي يهبطوا لي سكور شويه. سي فري كو ريسامون ولاو طالعين مي ان شاء الله سي سور غادي يهبطوا. سي سور غادي يهبطوا راه كيهبطوا بعض المرات حتى 440. Est-ce que les enfants ont été inscrits au même niveau scolaire que celui du Maroc? Exactement. تقيتهم في الميم يعني القسم اللي كانوا غيطلعوا ليه هو اللي طلعوا ليه نيت هو اللي زعما راهم فيه دابا. واش صعيبه تجي مرا بوحدها هي ولادها ولا تخاف خاص من الاحسن يجي معها الراجل؟ وهي او ديبي يسرا او ديبي سي با فاسيل والله العظيم سي با فاسيل لان كاينه تماره في الاول ديال الوريقات وديال الدار تقلبي عليها وديال تامبلي الدار وديال تصاوبي وتقادي وهذا كاينه شويه ديال تماره. وسورتو هنا واحد القضيه ثاني خصكم ديروها في بالكم بان الدراري ما تيبقاوش بوحدهم في الدار. الا كانوا قل من 12 عام من 12 سنه ما خصكمش تخليهم في الدار بوحدهم. يعني راه ما يمكنش فين ما غادي غتبقاو جارينهم معنقلينهم معاكم وتمشي ديري لا فيزيت للدار تديهم وتمشي تقادي ورقه في سيرفيس كندا تديهم وتمشي تصاوبي شي كارت تديهم وتمشي تدوري على الطوموبيل تقلبي عليها تشوفي الطوموبيل شريت سي ديفيسيل ان بتي بو الواحد الا جا بوحدو. مي اش غنقول لك الله ييسر لك الامور وصافي. Alors, s'il te plaît, vous chargez le téléphone et autres. Pour charger le téléphone et autres. واش خص انا adaptateur ou je peux le trouver au Maroc. كاين ضروري هذاك راه قلت لكم ديك المره داك هاد الادابتاتور ضروري جيبوه معاكم لان الا ما جبتوش غتحصلوا نهار تنزلوا في مونريال وتبغيو تشارجيو تليفوناتكم غير باش تعيطوا لوالديكم تقولوا لهم راه حنا وصلنا بخير وعلى خير وطفى لكم التليفون مشيتوا فيها. ضروري هذاك الادابتاتور. غتمشيو لعند مالين التليفونات ولا مالين داكشي ديال الضو اللي كيبيعوا داكشي ديال الضو غتقول لي عطيني البريز ديال الامريكان
ولا هذاك لادابطاتور. هذاك لادابطاتور بغيت نوريه لكم، خص يكونوا حيت هنا البريزات ماشي بحال المغرب. بلاتي نجيب لكم بلاتي نوريكم بحالاش انا نجيبو دابا. الوغ عندهم البريزات بحال هكا، هما شفتوا بحال هكا، تيبان لكم مزيان. ها عندهم هما هاد البريزات هكا مسطحين، ماشي مدورين بحال ديالنا، عندهم طوال. دونك خصكم تقلبوا على شي ادابطاتور اللي يكون بحال هكذا، خصو ضروري يكون بحال هذا باش ما توحلوش، حيت بزاف ديال الدراري وبزاف ديال لي كوبل وبزاف ديال لي فامي جاو نهار نزلوا لمونريال وطفاو لهم تليفوناتهم وصدقوا حاصلين، ما لقاو حتى باش يهضروا مع والديهم ويقولوا لهم راه وصلنا. مالوغوزمون انا في الحقيقه كنت جبتو معايا من المغرب. مونيا بالنسبه للفلوس اللي غتجيبي معاك افيك 3 زونفون راني كنت درتها واحد النهار في لا ستوري، دابا نعاود نديرها لكم ثاني في اون ستوري وشوفيها. راه حطيت كاع لي لا بروف دو فون ديال افيك لي نومبر دو فامي شحال خصكم تجيبوا. جو طون بريسيسي. لا كاين انا نوال، كاين هاد لادابطاتور كاين، غير قلبي عليه مزيان كاين. اميره بوغ لو كو ديال لا فاتور حبيبه سا ديبون شحال ضربه الطوموبيل والموديل ديالها شنو موديل، واش قديمه بزاف ولا جديده. دونك سا ديبون. في الحقيقه ما نقدرش نقول لك اكزاكتومون شحال، مي سا ديبون. تقدري تلقاي الطوموبيل غير ب 2000 دولار، ممكن تكون ضربه بزاف والموديل شويه قديم، تقدري تلقايها ب 2000 دولار، تقدري تلقايها ب 3000 دولار. ولا بغيتي حاجه مزيانه راه غادي تعولي على الانسان، الا بغى حاجه مزيانه شويه غادي يعول على فايته واحد 6000 دولار. Alors, s'il te plaît, pour les courses, la quarantaine, comment on peut faire? Iman, j'ai déjà répondu à cette question. ضروري ديروا لا كارت انترناسيونال في المغرب، ديروها في البنكه ديالكم باش تبقاو كتقداو اون لين. هنا راه كلشي عندهم كاع لي سيت اون لين، كاع داكشي المقوديه عندهم لي سيت اون لين. Vous pouvez acheter par internet sans aucun souci وكتخلصوا بلا كارت انترناسيونال. امين شكرا جزيلا. الله يمسك خير على الله يمسك على خير اخويا. المغرب دابا راه مشى عندكم الحال، جو كخوا راه 11:30 هادي عندكم. وي جو t'en prie سي عبد الرحيم avec plaisir. الوغ شوفي في بريكوما مسيو بريكولاج راه موجودين بوتيتر وي، يقدروا ايمن يكونوا في بريكوما كي قلتي ممكن. Alors merci d'avoir pris le temps de répondre à nos questions. Je t'en prie Farah. Combien de temps vous avez attendu depuis création de profil jusqu'à l'invitation par la province New Brunswick? J'ai 1 mois et demi. 1 mois et demi, j'ai tenu l'invitation. Voilà. Donc, je crois que j'ai répondu à toutes les questions. Donc, voilà. كنتمنى إن شاء الله نكون جاوبت ولا غير شي شوية على لي كيسيون ديالكم. و اللهم هكا ولا والو كاع، اللهم هاد اللايف ولا والو كاع. وان شاء الله نتمنى دوزو عندي شجعوني كي تنقول لكم دائما، دخلوا عندي اليوتيوب، داو لي ميساج لي لايك، بارطاجيو لا شين مع صحابكم مع لا فامي، الناس اللي عرفتهم انتريسي بليميغراسيون باش شجعوني شي شويه. لان ملي كنشوف لي فيو الناس كيتفرجوا فيا وكنشوف لي زابوني كيتزادوا حتى انا كنزيد، كانت موتيفا باش ندير لكم دي فيديو واخا ما تيكونش عندي الوقت والله العظيم. الوغ الله يجازي الله يعطيك الصحه. ميرسي جو طون بري اميره افيك بليزير. تبارك الله على بتيت فامي. بارك الله فيك مريم، ميرسي بوكو.
فوالا دونك سور سو كنقول لكم الله يمسيكم على خير. تشبتوا كي تنقول لكم دائما بالاحلام ديالكم بلي زامبيسيون ديالكم ان شاء الله. وشوفوا راه نهار تيبغي ربي الحاجه راه تيقول لها كن فيكون. وعيشوا حياتكم، ما تبقاوش. شوفوا نخلي لكم النصيحه اللي مهمه بزاف، اللي بزاف الناس علي سد بابا الباب، سد راه داخل البرد. اللي كنصح بها دائما الناس، سد حبيبي الباب، كنصح بها دائما الناس هما شوفوا ملي تبداو لو دوسي ديالكم ديال ليميغراسيون وسورتو مع هاد لي كونديسيون اكطويل ديال كوفيد، نساو عيشوا حياتكم، ما تبقاوش مستريسيين مع لو دوسي، ما تستريساوش معاه، نساو كاريمون. دونك حطوه وديروا صلاه الاستخاره وقولوا يا ربي لا فيه الخير اتيني به، واللي ما فيهاش الخير ما عندي ما ندير بها. يعني يكون هذا هو المبدا ديالكم في الحياه. هو لاطونت جو سي تري بيان كو لاطونت il est amer، صعيبه، وتيبقى داك واش يقدروا يعيطوا واش ما يعيطوش، واش هذا واش لو دوسي ديالي مقبول ولا ما مقبولش. جو فو كومبرون بارفيتمون، مي كي تنقول دائما نيوموا الانسان يعيش حياته عادي جدا، يضحك ينشط ما يتستريساش، وصدر ربي راه من بعد غادي يجيب غير اللي فيها الخير. وشوفوا راه نهار كتاب تجيكم، راه غتجيكم سوا فوزيتي ستريسي ولا كنتو سولاجي، ولا راه نهار يبغي ربي يكتبها لكم راه غادي تكتب. دونك ما كاينلاش الانسان يستريسي راسو. دونك هذه هي النصيحه اللي نقدر نخلي لكم في هاد لافان ديال هاد اللايف. وان شاء الله ما غادي يكون غير الخير، وبون كوراج لكاع الناس اللي باقيين اون بلان بروسيدور واللي جايين الله يجيبهم على خير. و je suis toujours là à vos côtés نجاوب على لي كيسيون ديالكم. غير سمحوا لي الا ما كنتش كنجاوب دغيا ولا ما كنتش كنجاوب الناس كلهم، عذروني باسكو جافي بوكو دو كيسيون، جافي بوكو دو ميساج. داكشي باش جيستيم بيان دو فير دي لايف هكا باش الناس يستافدوا كلهم او ميم طون، كتجيني حسن ما نبقى كنجاوب كل واحد بوحدو. Donc, Qatar, s'il te plaît, dans le cas où le propriétaire d'un logement demande un crédit score qu'on n'a pas, est-ce qu'il faut avoir un garant? Oui, c'est possible. C'est possible, il y a un garant, oui. C'est possible. Alors, pour la visite médicale, on a ça sur Rabat, Farbat. Farbat, j'ai fait la visite médicale. Farbat. Donc, voilà. On est à la fin de la vidéo. Donc, je vous souhaite de beaux rêves, bonne nuit. Et à très bientôt, Inch'Allah. Bye bye.